لان لو ما ساعدناش الصناعة بالكامل، مش هتكلم بس على الشركات الصغيرة، الصناعة بالكامل لو ما كملناش الاستثمار فيها، الصناعة بالكامل ممكن تتراجع. بعد ما احرزنا مراكز متقدمة على مستوى العالم في اليو ان، الرانكينج بتاعنا متقدم في زي ما بقول لك على مستوى الكول سنترز، مستوى متقدم. لما نتقهقر في حاجات كده هنرجع علشان نبني الكلام ده from scratch، حاجة يعني ما تصرش لعدو ولا حبيب. فيجب ان احنا نستمر في الاستثمارات في الفترة الجاية ونزودها، لان كلنا الشركات السوفت وير زي مايكروسوفت وشركات الكوميونيكيشن كلنا ويل بنفيت من استمرار هذه الصناعة في الفترة الجاية. طيب استاذ حاتم، يعني بعد الندوه ارجو ان حضرتك تلتقي بالدكتور عادل خليفه، لان عنده بعض الافكار الخاصه بمبادره فودافون ومشروعها لمحو الاميه، لان ممكن شركات التعليم الالكتروني تسهم فيها. الدكتور ماجد عثمان النهارده في كلمته اعطى وعدا قاطعا ان ما حدث من انقطاع لخدمات الاتصالات والإنترنت قبل ذلك لن يتكرر مرة أخرى. فبالتالي السؤال أجاب عنه الرجل الأول المسؤول عن الاتصالات في مصر وهو الوزير، ووعد أن هذا لن يتكرر مرة أخرى. ده بصفة السؤال اللي جالي هنا. عايز عشان خاطر ما أطلش على حضراتكم، عايز أعطي كل واحد منكم يعني دقيقة أو دقيقتين يقول فيها ما يتراءى فيه أو له من رسالة بنبعتها جوه هذا التجمع الكبير من شركات من مختلف المجالات في قطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات والإعلام. يعني احنا ما ننساش ان الإعلام هو جزء أساسي وفاعل من منظومة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. دكتور عمرو، احنا قعدنا نتكلم ونناقش في الكثير من الندوات التلاحم بين الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات والإعلام من ناحية أخرى. الشباب الصغير خدوها وعملوها ونفذوها وما استنوناش وخلصوا الموضوع، وأصبحت قنوات الجزيرة والعربية والمش عارف ايه تاخد المحتوى اللي عاملينه الشباب المصري والتونسي والليبي والبحريني واليمني اللي بياخدوها، ويقول لك مش مهم الكواليتي، المهم الخبر. واصبح التلاحم ده موجود بشكل تاني يمكن غير اللي احنا كنا عايزينه، بس حصل. الحاجة ام الاختراع. فالنهارده هذا المعرض، هذا المؤتمر يناقش قضايا اتصالات، تكنولوجيا معلومات، برمجيات، تطبيقات، اعلام حديث، اعلام ديجيتال، يناقش قضايا الثورة. يحتفي اليوم في هذه اللحظة وفي هذه المرحلة وفي هذه الجلسة بهذا القطاع العظيم. هذا القطاع العظيم قطاع الاتصالات اولا وتكنولوجيا المعلومات، الذي حمل ثورة 25 يناير ووصل بها الى ما وصلت اليه الثورة، وكانت ثورة سلمية، لأن كان من الممكن على كل شاب وفتاة من المواطنين المصريين أن يعبر عن الكثير من رأيه المكبوت عبر شبكات التواصل، عبر شبكات بتاعتنا اللي موجودة. فأولا بتقدم لحضراتكم بالشكر والتهنئة، لأنكم فعلا تحملوا أحلام الشباب المصري والشباب العربي. وهسيب لحضراتكم وابتدي بالدكتور عمرو بدوي الفرصة ان هو يدينا كلمته الختامية في هذه الندوة. انا يمكن ببص للمستقبل. احنا في حاجات كتير ممكن تتعمل لسه. نجاحها هيعتمد على تعاون كل ممثلي القطاع. لو مفيش تعاون مش هنقدر ننجح في هذا الموضوع. بنتكلم على تطبيقات جديدة، بنتكلم عن خدمات جديدة.
يعني انا من ناحيتي كرئيس جهاز اتصالات بقول ان الجهاز يعني عقله مفتوح لاي مبادرة او طلب خدمة جديد ممكن ينمي هذا القطاع ويضيف اليه، ودي بوجهها لجمهور المستخدمين والجمهور المشغلين. احنا زي ما قلت احنا شغالين على خطة ان شاء الله لما هتطلع انا يعني شايف انها هتكون يعني بوابة لكمية استثمارات في كل المجالات وكمية تطبيقات جديدة. انا بعض التطبيقات المهمة اللي انا شايفها اللي هي بتاعة الماشين تو ماشين انترفيس يعني كوميونيكيشن، اللي هي في معظمها حاجات في منها كتير قوي تطبيقات طبية، شايف ان هيكون لها يعني مستقبل كبير. احنا بنعد العدة لذلك برضو من الحاجات يمكن اللي احنا كنا اتكلمنا عليها وبتسأل عليها من آن لآخر زيادة الارقام بتاعة الموبايل. هنزيد رقم ان شاء الله المتوقع ان شاء الله هيتم ده يعني في اواخر الصيف السنة دي بإذن الله، وده هيفتح لنا مجال الترقيم بحيث ان يبقى عندنا ابلكيشنز يعني اتعشى منها تكفينا على الاقل ال10 سنين الجايه باذن الله. ف بطلب من الشركات وهم يعني يمكن من الحاجات اللي اتقدموا لنا فيها كانت الموبايل ماني زي ما الاستاذ حسان من موبينيل قال، احنا بنعمل خطوات الاخيره فيها وان شاء الله يعني قريب جدا هتكون في متناول المواطنين، واعتقد ان دي ابلكيشن مهمه او خدمه مهمه هتاثر على يعني يعني جموع كبيره جدا من المواطنين ان شاء الله وهتحسن حياتهم. الاي تي اذا ما حسنتش كفاءه تشغيل مجتمع يبقى ملهاش لازمه. هي لما بيقولوا الاي تي نسبة البنتريشن مش عارف بتاعة الانترنت لما بتزيد 10% بتأثر على الدخل القومي بنسبة بتزوده 1.4%، ده مش جاي من فراغ، ده جاي انها بتحسن من كفاءة تشغيل المجتمع وبالتالي الدخل القومي بيزيد. فاحنا كل اللي بنعمله هنا بنحسن القطاع لكن في الاخر ليه مردود على كل المجتمع. شكرا دكتور عمرو. هاخد بس عنوان كده من دكتور عمرو ان خدمات الموبايل ماني هتكون في يد المواطنين قريبا جدا. طيب سيد ماجد المسمار، وانا يعني بقول لحضرتك في كلمتك الختاميه، سواء كانت رساله لمصر من دوله يعني مش بس شقيقه، يعني نحن نحب الامارات، لقد احبت مصر الشيخ زايد لانه احب مصر، فنحب ابناء الشيخ زايد لانهم يحبوا مصر. وزي ما حضرتك شفت يعني كان موقفنا واحساسنا ونحن نحب هذا الرجل ونحن نحب اهل هذا البلد، فبالتالي واحنا بنتكلم بنقول مصر النهارده كيف ترونها؟ لان حضرتك ما جاوبتنيش على السؤال ده في البدايه. اولا شعور متبادل، احنا دائما نقول مصر لها فضل في تعليمنا، انا نفسي تعلمت على ايدي مدرسين مصريين. سمعت كثير ان الثوره نجحت لان ان الاتصالات كانت جزء، انها كانت سبب من اسباب النجاح. قد يكون الى حد ما، وانما انا اراه من منطلق ان الاستعمال الصحيح لهذه التكنولوجيا هي اللي ادت الى نجاح الثوره، بما معناه ان الاوبريترز المشغلين والقائمين على هذا القطاع عليهم واجب تجاه هذا المجتمع بنشر توعية لهذه التكنولوجيا. عندنا بالإمارات إن شاء الله في سبتمبر في السنة الدراسية الجديدة راح تضاف مادة أمن المعلومات سايبر سيكوريتي على مادة الاي تي
بالمدارس من الصف الأول إلى الصف الثالث ثانوي. هذا فقط لأن احنا قاعدين نقول راح يطلع لنا جيل فاهم وواعي وعنده وعي يعرف كيف يستخدم هاي التكنولوجيا بما يعود له لصالح نفسه والمجتمع. فأتمنى من غير مساعدة المشغلين ودخولهم في هذا الموضوع ما راح يتحقق شيء. المشغلين مو بس فقط لجني أرباح، إنما عليهم واجب تجاه المجتمع يطورونه، والتطوير هو بنشر الوعي للتكنولوجيا. أنا عارف راح يكرهوني بس أنتم قلتوا تبغون شيء أتكلم بصراحة. شكرا. بس هم اصل المشغلين بصراحه قالوا لك ان ما بقوش يحققوا ارباح، خلاص كانوا بيقولوا كده من شويه. طيب يعني اشكرك اولا على الشعور، واشكرك على الصراحه، واشكرك على الفكره اللي مقدمه، لان الفكره دايما احنا بنقول التعليم، ان تصل التكنولوجيا الى التعليم، وان تصل التكنولوجيا بنا الى جوده التعليم. نسمع من المشغلين، نسمع من الاستاذ حاتم دويدار، يعني كلمه ختاميه حضرتك تقولها لنا. هكرر اللي انا قلته قبل كده، ان احنا عندنا في مصر موارد بشريه تعتبر هي اكتر حاجه في الامكانيات الموجوده عندنا في مصر، واحنا الصناعه بتاعتنا مش محتاجه ولا ارض ولا ميه عشان نعملها، مجرد محتاجه ان احنا من اول التعليم ان احنا نتاكد ان التعليم مناسب لان احنا يبقى عندنا خريجين عندهم القدرات اللي احنا نحتاجها في القطاع بتاعنا. مجرد ده هنقدر ان احنا نخلق وظائف ونخلق دخل لمصر بالعملات الصعبه، وده طبعا هيساعد على التسارع في نمو الاقتصاد تاني. فالخبرات اللي موجوده في الشركات الكبيره والكيانات الكبيره اللي في مصر تقدر تساعد بقيه القطاع ان احنا نقدر نتواصل مع العالم كله بره، ونقدر نصدر الخدمات بتاعتنا لبره. وانت موافق على الفكره بتاعت المسابقه اللي احنا قلناها من شويه دي؟ موافق. استاذ حسان. يعني مش ممكن ان الواحد يبني على اللي اتقال. قطاع الاتصالات قبل الثورة عمل وانجز كتير، قطاع الاتصالات بعد الثورة حينجز اكتر. لابد من ان نبني على الحاجات اللي اوريدي انجزناها. خلينا نبني على قوتنا وما نضعف الحاجات اللي هي اوريدي قوية عندنا. بقى لذلك المشغلين من خلال استثماراتهم، من خلال خطتهم، من خلال انفتاحهم على باقي الشركات وباقي القطاعات، ممكن انه نحرك ونساهم ايجابيا بالتقدم الاقتصادي. العكس ما ممكن يحصل. يعني بمعنى تاني انه لازم نأكد انه نحن النهاردة عم نحاول نخلق مناخ صحي، لانه اسوأ حاجة ممكن تحصل لنا النهاردة هي انه نقول لانه الوضع هو كده لازم نخفض او نخفف او نوقف. كده حيكون التأثير السلبي مضاعف. بقى لذلك لازم نشجع، لازم نخلق مناخ، لازم ننجز القوانين والقواعد لحتى نشجع على الاستثمار ونشجع على الانجاز، لانه نحن مستعدين نستمر، وخصوصا الشركات الكبيرة انها تستمر بالاستثمار وتزيد، على شرط انه نحس انه في مناخ عم بيساعدني بهذا الاتجاه. شكرا. يجب الا نخفض او نوقف، يجب ان نشجع وننجز. مهندس محمد عبد الرحيم، انا ليا مزاج ان انا اختتم بيك كده في الاخر خالص، فتسمح لي يعني ان انا هسمع من ياسر واسمع من ايمن بعد اذنك. اسمح لي ان انا عايز اسمع منك في الاخر. فالمهندس ياسر القاضي نسمع من حضرتك. هو يمكن اخر حاجه اقدر اتكلم فيها، اولا انا شايف ان المستقبل مستقبل واعد لقطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات في مصر، ومستقبل الشركات مستقبل واعد في مصر،
لها في مصر وخارج مصر. واحب كمان ان انا اشارك الحاضرين في ان احنا كنا بصدد اعداد خطة 2020 لقطاع تكنولوجيا المعلومات اللي بتعمله، اللي احنا كنا عاكفين عليه في الهيئة ووزارة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. انا الحقيقة اتكلمت ان حجم صادراتنا زاد في الفترة الأخيرة ل1.1 مليار. الخطة الجديدة بتاعة 2020 بنصل بحجم صادراتنا، أو المتوقع أن حجم الصادرات من تكنولوجيا المعلومات والاتصالات يصل إلى 8 مليار دولار. الحقيقة الحجم ده هو الحجم اللي كنا متفقين عليه قبل الثورة، ونحن ملتزمين بأن احنا نحقق هذا الإنجاز بعد الثورة. والحقيقة عندنا طموحات أكبر بكثير، وطبعا بالتعاون مع شركائنا وبالتعاون مع الشركات اللي موجودة في الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. احنا متوقعين ان احنا اكتر نعمل اكتر، بس اهم حاجة ان احنا لازم يكون في الاستقرار والامن والامان. الاستثمار والتنمية والتطور الاقتصادي لا يأتي إلا بالاستقرار والأمان. احنا اتكلمنا على شركات كثيرة، عن فتح فرص عمل كثيرة، عن شركات عالمية تعمل في مجال التعهيد في مصر. هذه الشركات جميعها الحقيقة متوقعة الاستقرار. لما نتكلم عن شركات عالمية موجودة في مصر، هذه الشركات كانت موجودة منذ فترة طويلة، سواء إذا كانت مايكروسوفت، سواء إذا كانت اتش بي، انتل، سيسكو، فودافون، فرانس تيليكوم. عندنا الحقيقة شركات كثيرة، هذه الشركات متواجدة في مصر. جميع الشركات النهاردة بتثبت لنا إنهم عندهم ولاء لمصر ومستمرين في العمل أو في الاستثمارات في مصر، ولكن نحن نناشد إن يكون في نوع من أنواع الاستقرار والأمان علشان خاطر نقدر نجتذب شركات أكثر ونقدر نجتذب استثمارات أكثر. شكرا. شكرا مهندس ياسر. يعني برضو هنا العنوان الخطة 2020 التي تلتزم بها الإتيدة وتلتزم بها الوزارة والحكومة المصرية هي نفس المستهدف، 8 مليار دولار بحلول عام 2020 صادرات مصرية. وفعلا أنا بواكد على كلام حضرتك وموجود قدامنا في المعرض أن الشركات الكبيرة سواء كانت شركات مصرية أو شركات عالمية ملتزمة التزام كبير، وهذا الالتزام هو اللي احنا شايفينه قدامنا. لأن كان أسهل حاجة، أسهل شيء ممكن تعمله الشركات دي إن كانوا يقولوا لي يا أستاذ أسامة ما أنت شايف الظروف. ما سمعتهاش من هذه الشركات اللي موجودة هنا، سمعتها من الشركات المصرية للأسف، ما سمعتهاش من الشركات العالمية. أستاذ أيمن عبد اللطيف. شكرا يا أسامة. أنا عايز أنظر إلى الأمام. إحنا دلوقتي قدامنا تحدي كبير. إحنا كشركة مايكروسوفت بالنسبة للشركات الكبيرة شركائنا اللي عندهم القدرة إنهم يعملوا في الخارج، يعني أطلقنا مبادرة داخلية جوه الشركة إننا نضاعف من مجهودنا في إننا نحاول نشغل الشركات دي، بدل ما كنا بس بنحاول نشغلهم في الدول العربية وده المجال الطبيعي يمكن لهم، بنحاول نتوسع في أوروبا والأهم من كده في أفريقيا. الشركات الصغيرة أطلقنا مبادرة داخل جوه مصر لتدريب الشركات دي على السوفت وير، استخدام السوفت وير وعلى السوفت سكيلز، ويمكن ده برضو حاجة من اللي انت أشرت إليها يا أسامة. قدامنا تحدي كبير في الفترة الجاية على مستوى المجتمع المدني والتواصل والدور المرتقب للمجتمع المدني. أطلقنا مبادرة للعمل مع المجتمع المدني، تدريبه على السوفت سكيلز، تدريبه أجان على السوفت وير، واعطاء هبات كبيره من السوفت وير لهذا المجتمع المدني. واخيرا عندنا، انت اتكلمت يمكن على مسابقات، فلا يخفى عليك ان احنا اطلقنا يعني مسابقه Imagine Cup اللي عندنا دايما بنطلقها كل سنه، انما السنه دي كان عندنا جايزه وقاربت على الانتهاء يعني
مسابقة خاصة لإعادة بناء مصر. شركة برمجيات اللي هتطلع بأفضل فكرة لإعادة بناء مصر عاملين لها جايزة خاصة، وإن شاء الله ترقبوا بإذن الله هنعمل برضو مبادرة كبيرة نحو زيادة التشغيل في مصر في الفترة الجاية إن شاء الله. بس انت معانا في المسابقه، مش عشان عامل مسابقه لوحدك. معاكم على طول الخط. مش معاكم على طول انا عامل الخط. مسابقه لوحدي، انت عارف لا. الظروف والموضوع ده. لا لا لا. طيب يعني حضراتكم هتعرفوا دلوقتي ليه انا فضلت ان المهندس محمد عبد الرحيم يكون هو يعني مسك ختام التعليقات اللي بنسمعها من ضيوفنا الكرام. مهندس محمد. وانا خليني اخد الكلام اللي قاله الدكتور عمرو بدوي واللي انا قلته في الاول خالص، انه التعاون بين الشركات هيبقى مثمر للقطاع، ليس لصالح الشركات فقط انما لصالح الشركات والعميل. وبرضه انا عايز افكر الناس بحاجه بسيطه كده، زي ما كانت المصريه اتصالات رائده لنهضه قطاع الاتصالات من اول الدايل اب انترنت لغايه الباك بون اللي ساهم بصوره كبيره جدا في نمو جميع شركات الموبايل. وانا عايز اقول لكم بس لولا المصريه اتصالات ما كانش النمو السريع ده تحقق لجميع الشركات العامله في مصر. انما انا بطمنكم الشركه المصريه اتصالات ستظل قويه وستدعم بقوه قطاع الاتصالات، بس بنطلب من الجميع ان يتعاون لصالح هذا القطاع اللي هو انا في رايي الشخصي هو القاطره الاولى للنمو في مصر. شكرا. شكرا لحضرتك. بختتم هذا اللقاء وانا بتوجه بالشكر لاصحاب هذا المكان مش ضيوفه، محدثينا الدكتور عمرو بدوي الرئيس التنفيذي لجهاز تنظيم الاتصالات، والسيد ماجد المسمار النائب للمدير العام لجهاز تنظيم الاتصالات بدولة الإمارات العربية الشقيقة، والسيد ياسر القاضي الرئيس التنفيذي للإتيدا، والأستاذ حاتم دويدار الرئيس التنفيذي لفودافون مصر، والسيد حسان قباني الرئيس التنفيذي لموبينيل، والمهندس محمد عبد الرحيم نائب رئيس أو القائم بأعمال رئيس مجلس الإدارة أو المدير التنفيذي للشركة المصرية للاتصالات، والسيد أيمن عبد اللطيف المدير العام لمايكروسوفت مصر. ختاما بشكر حضراتكم، يعني أرجوكم متابعة الندوات والمؤتمرات في الأيام القادمة. احنا غيرنا الفكرة، بدل ما كنا بنطلع المشوار الكبير لحد المؤتمر وضعنا المؤتمر هنا حتى يكون المؤتمر والمعرض في مكان واحد، يمكن يكون دوشة مش زي الشكل اللي احنا معتادين عليه، ولكن هو شكل جديد اننا كلنا نتقارب كمؤتمر ومعرض. وانا خليني اقول العنوان الاخير اللي احنا بنقوله في هذه الندوه اللي هنخرج منه، ان قطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات المصري يعلن لمصر: مصر عادت شمسك الذهب. شكرا.